السلام عليكم، ازيكم يا احلى متابعين؟ يا رب تكونوا كويسين يا رب. النهارده اعمل لكم هلبيه سهله جدا جدا وطريقه جديده محدش عملها في اليوتيوب خالص غير ام رنا، واللي حد عملها غيري يقول لي في التعليقات دي عملت. بس انا اول واحده هعملها دلوقتي، هتشوفوها دلوقتي. اسكتي يا لافا. لافا معايا بنت اهي. لافا التانية ايه مش عارفه اصور منها ايه ولا اصور اي حاجه عشان قاعده معايا. هتشوفوا دلوقتي المهلبيه طريقتها سهله جدا. اول حاجه يا حبايبي اللي هي ما نجيب كيلو لبن بنعمل ايه؟ بنختبر اللي هم اللي لسه مبتدئين او هم اللي لسه ايه، بنختبر اللبن الاول، بنجيب معلقه كده ونختبره. لو هو غلى معايا وما جبنش يبقى كويس، عشان ساعات بنجيبه من معمل او من ناس فلاحين بيبقى عندهم كتير ايه بيجبن معانا اهو. هنشوفه مع بعض دلوقتي. المعلقه بتغلي اهي زي ما انتم شايفينها اهي. بنتاكد اللي هو ايه اللبن كويس، عشان ساعات بنجيب 2 كيلو 3 كيلو وبيبوظ مننا اهو. بيغلي كتير اهو بالمعلقه وما جبنش. لو لاحظنا ما جبنش اهو معانا، لو جبن يبقى بايظ. لازم اختبره لان ايه جايباه من يوم او يومين، ممكن ايه يبوظ ايه يجبن معانا ويكون بايظ اهو زي ما انتم شايفين. بعد كده اهو جايبه كيلو لبن بعلق عليه، وهنشوف هنعمل ايه بعد كده. بعد كده يا حبايبي بجيب طاسه اهو زي ما انتم شايفين، فيها معلقه زبده، معلقه زبده او سمن، معلقه سمنه او زبده بسيطه اهو مش كتير. ايوه اهي. ومعلقه على اللبن يغلى زي ما انتم شايفين، هيغلى اللبن اهو. وهجيب بعد كده شويه شعريه قد كده اهو، يعني قد كف ايدك كده، شعريه بتاع الرز اهو، قد كف ايدك اهو اهو، حبه صغيرين اهو زي ما انتم شايفين. يعني يجي ربع ايه كوبايه، ربع كوبايه ايه شعريه بتاع الرز، واقلبها لغايه ما تحمر اهي. هقعد اقلب الشعريه لغايه ما تحمر زي الرز بالظبط اهي. دي طريقه جديده ويحبوها العيال وطريقه جميله جدا، هنشوف هنعملها ازاي، والاطفال في الشتاء عايزينها وهيحبوها جدا. بدل الرز، والرز بياخد معاكي وقت، دي ما بتاخدش معايا اي وقت. يعني دلوقتي بعد ما طبخت هقول لكم انا طبخت، انا بطبخ وبطبخ اكلات دسمه جدا. يعني امبارح كنت عامله بمبار ولسان ولحمه راس، بس ما رضيتش اصورها زي القنوات الكبيره. انا مش لاقي تشجيع منكم يا حبايبي، لو لقيت تشجيع منكم هصور لكم الحلو والطبيخ وكل حاجه. بس اهم حاجه اعملوا لايك، ما تستخسروش فيا اللايك يا حبايبي اهو. هتشوفها هحمرها وبتشوفها هنعمل ايه بعد كده. اللبن يغلي يا حبايبي، هنحضر ايه معلقتين نشا، وهنشوف هنعملها ازاي. معلقتين قد كده زي ما انتم شايفين كده اهو، وايه وحبه ميه صغيرين بس ايه ندوبهم اهو. بندوبهم اهو، وهنشوف بعد ما اللبن يغلي هنعمل ايه بعد كده بالشعريه وايه والنشا. اللبن بيغلي اهو يا حبايبي، نحط له ايه 5 معالق سكر حسب ما انتوا ايه عايزين اهو، حسب ما انتوا عايزين السكر. انا هشوفه بردك سكره ايه وهدوقه وارمي المعلقه اهو. 5 حال، ممكن كمان نزود معلقه. زودت معلقه كبيره اهي. الشعريه اللي احنا قالينها اهي زي ما انتوا شايفين، هحطها تستوى في قلب ايه اللبن. والزبده اللي احنا عاملين بها هتدي طعم جميل بردك، زبده او ايه حته سمنه بلدي هتستوى فيه لغايه ما يستوى ايه في اللبن اهي. واحط فانيليا، اجيب الفانيليا معايا، فانيليا اهي بردك بحطها. اللي بيحب الموارد بيحطوا موارد بردك، ماء ورده عندي شويه احط بردك ايه، بقاله زمان ملوش ريحه خالص بحط منه خلاص اهي.
واقلب كده لغايه ايه ما الشعريه ايه تستوي خالص، وهنشوف هنعمل ايه بعد كده اهي. اقلب اهو. شايفين يا حبايبي؟ طريقه سهله احلى من الرز وما بتاخدش ايه وقت، وهتعملها ايه في 3 دقايق اهي. شايفين؟ وهتقولوا يا حبايبي انا بردك طبخه لسه طبخه اهو، قلت اما اعمل لهم الحلو. عامله اهو، عامله بوران اهو زي ما انتم شايفين اهي، حله قلقاس باللحمه اهي زي ما انتم شايفين، وعامله الرز اهو اهو. مخلصه الاكل وقلت اما اعمل لهم ايه الحلويات، حاجه يحلوها. وامبارح كنت عامله ممبار وراس ولحمه راس وايه كمان ولحمه راس واللسان، كنت بحب اللسان جدا اهو. بس ما قلتش هصوره، اما ان شاء الله تعملوا لايكات كده وتشجعوني اعمل لكم كل حاجه، هعمل لكم طبيخ والحلويات وكل حاجه بعد ما تغلى وتستوي هنشوف هنعمل ايه. وهتكتر بقى الشعريه، هتلاقيها كترت معايا جدا زي العدس كده، زي العدس هتلاقيها ايه بتكتر معايا اهي، بتكتر كل ما ده بتكتر، كل ما تستوي بتكتر اهي. الحبه الشعريه الصغيرين اللي احنا ايه عاملينها اهو يا حبايبي. الشعريه بدات تزيد جدا اهي زي ما انتم شايفين، ودقتها لقيتها ايه خلاص استوت. بروح جايبين المعلقتين النشا اللي انا عملتهم مدوبهم في حبه ميه صغيرين، معلقتين النشا، واروح ايه حطاهم عليها واقعد اقلب بقى ايه على نار هاديه، اخليها تستوى كتير بردك عشان ما يبانش فيها طعم ايه النشا لقيتها مسكت اهي، وطعمها بقى عامل ازاي شفتوه بنت مش عارفه بقى اصور منها لافا، بس بعد كده ايه هصور لكم بالليل او الصبح ان شاء الله، عشان ما ايه ما تسمعوش صوتها ولا تسمعوا ايه، وتركزوا معايا ركزوا معايا اه. بدات ايه تستوى اهي وتمسك، وعلى نار هاديه نسيبها ايه 3 دقايق كده عشان ما يبانش فيها طعم النشا اهي، وايه ونطفي عليه. هما معلقتين نشا بس على الكيلو اللبن اهو شايفين يا حبايبي؟ بدات تمسك اهي معايا، ونسيبها ايه لغايه 3 دقايق، وهتشوفوا هتطلع ازاي يا حبايبي. هتشوفوها اهي ماسكه، لو هي حتى لينه شويه انا مش عايزاها ايه بتمسك بعد كده اهي زي العدس ما ايه ما هو بيعمل. لافا الحمد لله كسرت الحامل وعايزه تصلح اهو. هعملها لكم ايه اهي، هعملها لكم في الكاسات اهي، نصبها في الكاسات. لو هي لينه معاكم ما تحطوش نشا، هي بعد شويه بتروح جنب بقت بتجمد اهي. وشايفه العدس في بقول العدس وهي البنت لفخانش اهي. الشعريه فيها ازاي احلى من الام رز، احلى من ام رز 1000 مره اهي. هتشوفوها اهي معايا اهي. بعد كده تلاقيها حتى هي لو هي عامله كده شويه بعدها ايه بتجمد خالص، هي ومعلقتين نشا بس. يا حبايبي عملت كام 6 بولات كاسات. احط بقى شويه جوز الهند وزبيب، عايزين عندكم ما عندكوش خلاص مش مهمه، طعمها جميل جدا من غير اي حاجه، بس انا عندي شويه اهو قلت اما احطهم شويه جوز الهند، وتروح حاطين زبيب بقى اهي، وتسيبها تبرد هتبقى جميله اهي. احلى مهلبيه هتدوقها من ام رنا. وبلاش الرز، احلى حاجه اللي هي الشعريه بتاع الرز اهي زي ما انتوا شايفينها. شايفين يا حبايبي جميله ازاي اهي يا حبايبي. احلى مهلبيه من ايد ام رنا بالشعريه الرز. متنسوش بقى اللايك والاشتراك، وبعد كده هصور له من غير اللبه دي خالص، واقول لكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.